بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الثالث، أخذنا بالكورس الأول العملي مع البايوكيمستري كشف عن الكربوهيدرات والليبيد. هذا الكورس راح ناخذ الكشف عن الأمينو أسيد والبروتين بواسطة qualitative test اللي تنتج لي كلر رياكشن تعتمد على الكاركترستيك properties of particular amino acid. هاي التيستات تكون متنوعة، قد تكون هي non-hadron test, biorate test, Milan test, unoxidized sulfur test, xanthobotic test, Hopkins core test, sequology test. يا دكتورة ضحى، أخذتوا البايوريت تيست للكشف عن البروتين. إن شاء الله وياي أنا كفاية، أنا راح أخذ لكم التيست الثاني اللي هو non-hadron test. chemical structure معناته non-hadron هذا. non-hadron هو chemical test specific for the amino acid and the protein يكون شرطة free amino group. هذا التيست يستخدم حتى يميز لي البروتين والامينو اسيد اللي يكون free amino group يعطيني positive إلها result عن الكربوهيدرات والليبيد اللي تعطيني شنو negative test. النون-هادرين راح يتفاعل ويا من؟ ويا الألفا أمينو جروب عند في البروتين حتى ينطيني الكلر اللي هو بيربل كلر. هذا الكيميكال ستراكشر مالت الأمينو أسيد. هاي الألفا كربون أتوم تحتوي على الأمينو جروب، في أمينو جروب، هنا الكربوكسيل جروب، هنا الهيدروجين، هاي الآر سايد. هاي الآر تغيرينها، أما تكون هيدروجين فهو هذا الاستراكشر يسمونه جلايسين. إذا كان CH3 ألانين وإلى آخره. هاي هون مطلوب عندكم بالنظري. وهنا الأمينو أسيد يمكن أن نقسمه أما نيوترال أمينو أسيد، بيسك أمينو أسيد، أسيديك أو سايكليك أمينو أسيد اللي هو البروتين، أو قد يكون الفاتيك أمينو أسيد اللي هو سمبل أمينو أسيد جلايسين ألانين، أو برانشد، أو هيدروكسي، أو يحتوي على السلفر، أو قد يكون أروماتيك أمينو أسيد. عندنا هذا الكيميكال ستراكشر مالت البروتين يتكون من بوليمر أو بوليبيبتايد من أكثر من أمينو أسيد. يبدي بالتيرمينال بالأمينو جروب، في أمينو جروب ينتهي بالسي تيرمينال اللي هو كاربوكسيل جروب. احنا بهذا الرياكشن راح نلاحظ ان الفيرست أمونيا جروب احتاجتوا ألفا كربون أتوم وراح تتفاعل ويا من؟ لأن النون-هادرين يجي يتصل ويا من؟ ويا الفري أمينو جروب الموجودة بالأمينو أسيد حتى تعطيني البلو بيربل كلر اللي هو اللون البنفسجي الفاتح. البروتين اللي يحتوي على الفري أمينو جروب يتفاعل ويا النون-هادرين حتى يعطيني اللون الدارك بيربل كومباوند اللي هو الرومانس كومباوند. ليش؟ يعني يتكون من أكثر من أمينو أسيد يكون فري أمينو جروب يعطي لون بنفسجي فاتح دارك. لكن بالبرولين والهيدروكسي برولين هذا نوع الأمينو أسيد ما راح ينتج اللون اللي هو الفايوليت أو البيربل كلر، لكن ينتج يا لون اليلو كلر كوندنسيشن برودكت. ليش؟ لأن البرولين والهيدروكسي برولين حسب الكيميكال ستراكشر هو شنو؟ هو سايكليك كومباوند ما يحتوي على فري أمينو جروب، يحتوي على أمينو جروب، فما راح يتفاعل ويا النون-هادرين فينطيني يا لون اليلو. هاي المعادلة النون-هادرين ويا ال NH2 راح تعطيني هذا البلو بيربل كومبلكس موجود سواء بالفري
أمونيا جروب موجود بالبروتين أو الأمينو أسيد. لكن إذا النون هيدرين ويا البرولين راح شنو تنطيني يا مركب؟ تنطيني اليالو كلر، يعني هو cyclic compound. من الأوكيجين هاي عندنا أيضا النون هيدرين زائد الأمينو أسيد في أمينو جروب راح ينطيني هذا المركب البلو بيربل كومباوند زائد CO2 زائد الألديهايد زائد H3O زائد 2H2O. النون هيدرين زائد البرولين ينطيني هذا المركب اللي هو يلو برودكت زائد ال CO2 زائد 2 من ال H2O. The principle of action مع تفاعل النون هيدرين ويا البروتين أو الأمينو أسيد في أمينو جروب يعتمد على خطوتين. الخطوة الأولى راح يصير بيها ديكاربوكسيليشن أو دي أمينيشن. ديكاربوكسيليشن إزالة CO2، دي أمينيشن إزالة ال NH3 حتى يتكون عندي الألديهايد أو شنو يتكون عندي هذا المركب. ناخذ أول شي ناخذ جزيئتين من الهيدرين. الجزيئة الأولى من الهيدرين راح نفاعلها ويا البروتين أو الأمينو أسيد شرط يكونوا في أمينو جروب. هاي الحالة راح يصير بها إزالة ال CO2 وإزالة ال NH3. تتكون عندي جزيئة نون هيدرين مختزلة زائد ألديهايد زائد CO2 زائد ال NH3. بالخطوة الثانية ناخذ جزيئة النون هيدرين المختزلين نفاعلها ويا جزيئة ال NH3 الأموني وجزيئة النون هيدرين الغير مختزلة. راح يتكون عندي هذا المركب اللي هو البلو بيربل كومباوند اللي هو رومانس كومباوند. يعني البرنسبل اوف اكشن خطوتين. الخطوة الأولى راح ناخذ جزيئتين من الهيدرين. الجزيئة الأولى من الهيدرين نفاعلها ويا البروتين أو الأمينو أسيد يكون في أمينو جروب بنصير بيها ديكاربوكسيليشن ودي أمينيشن تكون NH3 و NH2 NH3 و CO2 أمونيا و CO2 وأيضا تكون ألديهايد وتتكون جزيئة النون هيدرين مختزلة. نيجي أخذ جزيئة النون هيدرين مختزلة نفاعلها ويا ال NH3 نفاعل الجزء الثاني من النون هيدرين الغير مختزلة راح يتكون عندي هذا المركب أو الإنديكيتر اللي أبحث عنه اللي هو بلو بيربل كومباوند. البروسيجر راح ناخذ المواد اللي هي 4 تست تيوبات. هذه تكون جيلاتين اللي هو نوع من البروتين. البروتينات مثل الجيلاتين البومين كالسيوم. الجيلاتين موجود بالكولاجين موجود باللحوم المنتجات الحيوانية. الألبومين موجود ببياض البيض وأيضا موجود بمكونات الدم. الكالسيوم موجود بالحليب. وكل وحدة تتكون من different polypeptide من الأمينو أسيد. الجيلاتين والألبومين اللي هي نوع من البروتين لازم نعرف شنو أنواع الأمينو أسيد الموجودة بهاي البروتين حتى نعرف الرياكشن النون هيدرين شو راح ينطيني بوزيتيف لو نيجاتيف. الجيلاتين راح ناخذ جلايسين وراح ناخذ برولين ورايبوز. ناخذ 1 مول من هاي المواد نضيفها بالتست تيوب. نضيف الرياجنت اللي هو 0.1% من النون هيدرين. نضيف 5 إلى 7 دروبس بكل تست تيوب. نسوي له ميكسينج ونخليه بالهيتينج بالبويلنج ووتر باث ونسجل بعدين الريزلت. نلاحظ تفاعل الجيلاتين والنون هيدرين. اللي الجيلاتين هو شنو هو بروتين. البروتين يحتوي على أكثر من أمينو أسيد يكون فري أمينو جروب. إذا النون هيدرين شنو راح تنطيني؟ راح تعطيني يا لون يكون بوزيتيف ريزلت وتعطيني لون البيربل دارك بيربل كلر. أما الجلايسين هو السمبل أمينو أسيد يحتوي فقط على الهيدروجين بسرعة يتفاعل ويا النون هيدرين يعطيني الفايوليت كلر.
البرولين هو السايكليك امينو اسيد النانهيدرين يكون يلو، والرايبوز هو كربوهيدرات يكون النانهيدرين نو رياكشن. هنا جيلاتين ويا النانهيدرين دارك بيربل كلر. الجلايسين ويا النانهيدرين شنو؟ لون الفايوليت كلر. تايروسين لأن هو aromatic compound على ما يتفكك ويتفاعل ويا النانهيدرين يعطيني بيض فايوليت كلر. البرولين شنو؟ يلو كلر لأن هو سايكل كومباوند، والكربوهيدرات اللي هو الرايبوز ويا النانهيدرين نو رياكشن. نجي للتيست الثاني اللي هو الثالث اللي هو الآن أوكسيدايز سيلفر تيست. هذا التيست يكون خاص بالأمينو أسيد اللي يحتوي على الفري سيلفر جروب، سواء كان سيستين أو سيستان. السيستين هذا يحتوي على السيلفر على شكل ثيول جروب، والسيستان يتكون من جزيئتين من السيستين دايسلفايد. أما الميثيونين يكون السيلفر على شكل ثايو إيثر ستون ثايو إيثر لينكيد. سيلفر ما نقدر نحرره ونحوله إلى سلفايد أيون، لذلك الرياكشن ويا الآن أوكسيدايز سيلفر تيست يكون نيجاتيف ويا الميثيونين. ليش؟ لأن يحتوي على سترونج ثايو إيثر لينكيج، والسيلفر ما نقدر not liberated and converted to sulfide أيون، يعطيني نيجاتيف ريزلت. فقط بوزيتيف ويا السيستين ويا السيستاين. نجي للبرنسبل اوف رياكشن. أيضا هي خطوتين. في الخطوة الأولى راح ناخذ سترونج بيسك ميديوم ويا صوديوم هيدروكسيد، وهذا الميديوم راح يؤدي إلى أن السلفر أيون الموجود بالثايول جروب مالت السيستين راح يصير لها لايبريتد، أو بالدايسلفايد جروب مالت السيستين هو شنو راح تتحول لي إلى inorganic سيلفر اللي هو صوديوم سلفايد. الخطوة الثانية، من حرارة السلفر راح أفعله ويا من أضيف مادة أخرى اللي هو ليد أيون على شكل ليد أسيتيت حتى نحصل على الإنديكيتر البلاك بريسبيتات اللي هو ليد سلفايد. إذا خطوتين، الخطوة الأولى أضيف سترونج بيسك ميديوم اللي هو صوديوم هيدروكسيد حتى السلفر أيون الموجود بالثايل مالت السيستين أو بالدايسلفايد مالت السيستين أحررها وأحولها إلى صوديوم سلفايد inorganic سلفر صوديوم سلفايد. الخطوة الثانية أخذ هذا السلفر أيون وأضيف إلى الليد أسيتيت وأحصل على البلاك بريسبيتات اللي هو الليد سلفايد. المين أوكيجن، هذا السلفر الموجود بالسيستان أو بالسيستين والصوديوم هيدروكسيد، وبالهيتنج نحصل على صوديوم دايسلفايد. ناخذ الصوديوم دايسلفايد نفاعلها ويا الليد واللي هو على شكل ليد أسيتيت، نحصل على الإنديكاتر البلاك بريسبيتات اللي هو ليد سلفايد. راح آخذ بالبروسيجر راح ناخذ 4 تيست تيوبات، نضيف لها المواد الماتيريال 10%، 1 مول من هاي المواد. الجيلاتين اللي هو بروتين، 10% من الجلايسين اللي هو أمينو أسيد، 0.1 من السيستان، 0.1 من السيستين. 1 مول كل تيست تيوب من هاي المواد. نضيف لها القاعدة القوية اللي هي 10% من الصوديوم هيدروكسيد حوالي 2 مول كل تيست تيوب. هنا بنضيف الرياجنت اللي هو 10% من الليد أسيتيت على شكل 5 دروبس كل تيست تيوب. نسوي له شيك. لاحظ أن الجيلات اللي هو البروتين يحتوي على أكثر من أمينو أسيد لكن ما يحتوي على السيستين، لذلك في تفاعل الليد أسيتيت نو رياكشن. الجلايسين ما بيفري
صفر جروب أيضا ويا الليد أسيتيت يكون نو رياكشن. السيستان والسيستين ويا الليد أسيتيت تعطيني بلاك بريسبيتيت اللي هو الانديكيتر اللي أبحث عنه. هي السيستين والسيستان يعني مثل نو رياكشن. نجي لهذا المخطط التفصيلي. هذا شو يفيدنا المخطط التفصيلي؟ إذا عندي أكثر من مادة أريد أكشف عن وحدة من هاي المواد، مثلا عندي جيلاتين، عندي سيستين، عندي رايبوز، أو عندي جلايسين، شلون أحصل على السيستين بين هاي المواد؟ بأستن أقلب بواسطة أن أوكسيدايز سيلفر تيست؟ ما أقدر أستن، لأن هي كلها هاي المواد هي كلر ليس، ما بيها لون، فما أقدر أستخدم هذا التيست وأكشف عن السيستين. لا، لازم أبدي بالتدريج، أبدي باستخدام شنو النون هايدرين تيست حتى أتخلص من المواد الغير البروتين وأنحصل على البروتين والأمينو أسيد ونتخلص من المواد الأخرى. إذا بواسطة النون هايدرين راح نحصل على الرايبوز، ينطيني نيجاتيف للرايبوز وبوزيتيف إلى الجيلاتين والسيستين والجلايسين. بواسطة البايوريت راح يعطيني بوزيتيف إلمنت إلى الجيلاتين، يعطيني لون اللي هو الفايوليت كلر، ويعطيني نيجاتيف للجلايسين والسيستين. وبواسطة الآن أوكسيدايز سيلفر تيست أفصل السيستين عن الجلايسين اللي يعطيني شنو؟ يلون بلاك بريسبيتيت. أما إذا عندي هنا هاي التيستات الأخرى زانثوبروتيك إلمنت للأروماتيك كومباوند اللي هو فينيل ألانين، الميلون تيست إلمنت للتايروسين اللي هو فينوليك كومباوند، الهوبكن للإندول الجروب اللي هي التريبتوفان.